هضرتكم وحزاكت يعني معيز غير كيف كيف عدد les instances هادو. شوفوا معنا هذا الفيديو، انا راجعين نديرو تعقيب. احنا عارفين باللي القضية هذه تاع الحكم الذاتي ولدت في باريس، لم تولد لا في الرباط ولا في مراكش. يا ودي خلاص عمي تبون، يا نخدموا بلادنا، ما زلت لاصق هادي وما على باليش والحكم الذاتي وفرنسا، على بالنا بلي الحكم الذاتي في فرنسا. ودي خلاص خلي الله يسعد سعيد بالسعيد، يا نخدموا بلادنا حنا، لا رقمنا لا بكدا بيروقراطيه، كلش مرون، الدينار راهي هبط، راهي coulé، 100 اورو راهي وصلت 26 صاحبي. وين راكم يا فتاع الاستثمار؟ روح شوف الرقمنه، حلول، دير التجربة الاردوغانيه، هيا نوضوا بالاقتصاد، الدولة القوية اللي يكون عندها اقتصاد قوي، ماشي جيش قوي، اقتصاد قوي وبعد يجي موراها الجيش. لازم يكون عندك اقتصاد قوي. حنا مازلنا ما كانش، مازلنا سياسة الريع، بيع البترول وكل وشرب وكلش غالي ومنا ومنا، مازلت خلينا من ربي يسهل. انا نقول لك الله يسعد سعيد بسعيده، اللي عنده ارض يروح يحررها، نشوفوا بلادنا نوقفوا عليها، اي نشوفوا بلادنا نوقفوا عليها. عمي تبون مازلت تهضر لي انت الصحراء هذه خلاص اكل عليها الدار والشراب، يدبروا راسهم، ندش الشرعية وحنا مع الشرعية، مازلت تامن بهاد les instances والشرعية وكذا. هذه الشرعية و les instances كجابت الحق تاع فلسطين، كان لي واحد عنده حق كيما فلسطينيين، ارضهم ماشي بالادلة والاثباتات، ما باليش باش، وراك نتوما كاش كاع راكم نتوما، انت واحد من الناس راك تقولنا مع حال الدولتين، انت كانك تعرف دولة، تعترف بدولة اسرائيل، ما كاش وري لي دروك وراه حاكم عربي ما راهش يعترف بحل الدولتين، كاع راكم تناديو بحل الدولتين، خلاص اعتراف ضمني منكم بلي ان اسرائيل هذه دولة، خلاص. يعني هذا ما كان لا les instances لا يديك لا يجيبك، كاين حاجة وحده ولا حبيت تولي انت قوي دور لبلادك وخدم الاقتصاد تاع بلادك وحل على الاستثمار وحل على الناس وخلي لنا الحرية، الحرية الاقتصادية، الحرية المالية، العصر هنا، نظام مصرفي حديث، عدم تضييق الحريات، تقبل الراي الاخر، ها هي الحلول الانية السريعة. ما تهضر لي خلي تقرير المصير ولا ما باليش ولا الحكم الذاتي، هذيك ربي يسهل، دارت في فرنسا ولا ربي يسهل، هذيك المشكل تاع مغاربة مع بيناتهم مع هذو ربي يسهل. انت كاع حنا واش دخلنا حنا؟ normalement انت راك تقول مع حق مع الشعوب وعلاش ما كنت مع سوريا؟ الشعوب اللي كانوا 14 سنة يقتل فيهم هذاك بشار الاسد، الدقيقة الاخيرة والوزارة الخارجية نتاعنا تتصل بهذاك وزير الخارجية تاع سوريا، ياك خلينا ما يكونوش عندكم deux poids deux mesures. ربي يسهل، ما نتحط مع حتى دولة، ربي يسهل. تقول لي انا ملي دخلنا المجلس الامن الفلسطيني واش دارت؟ حبستوا الحرب يا ولا نقول لك هاد les instances نداروا للدول الضعيفة امثالنا، ما نداروا لهمش اليوم. هي هذه مجلس الامن حبست الحرب اللي رانا حنا فيها مؤقت، شكون يسمع لك؟ شكون يسمع لك ولا شكون يدير عليك؟ ولا نسمعوا لك جيت قوي، جيت دولة نووية وعندك اقتصاد قوي يسمعوا لك. وراهي الدولة العربية اللي تاثر في هذا العالم، ما كاش هضرتكم وحزاكت يعني معيز غير كيف كيف عدد les instances هادو. خليك من هذه الصحراء ولا كل واحد ربي يسهل عليه، دير كيما كاع داروا الرؤساء اللي من قبل راهي في الامم المتحدة، ربي يسهل. انت رحت ربحت العيب للمغاربة والمغاربة رحت استفزتهم، راحوا جابوا الكيان الصهيوني، انت indirectement شاركت في هذا الامر. انت يا كنت حاكم العاصمة الوسطى حنا خاطينا راهي في الامم المتحدة، هذا الصحراء مع المغاربة حبوا يوليو مغاربة ربي يسهل، حبوا يريحوا وحدهم ربي يسهل، تقبض العاصمة الوسط ماسك بك يدي ما تجوع الراعي. انت لا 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 تحبي خليونا هذه السياسة التغنت هي اللي جابت ردتنا 1000 سنة اللور. عمي تبون خطيك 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 من الامور اللي بعاد عليك هي ونخدموا بلادنا، هي الاقربون اولى بالمعروف. نوض وقف على الاقتصاد تاع البلاد كذا، تجيب كفاءات، تجيب كذا منا شبيبة صغيرة. مازال انت كوجي البارح شفنا كوجي في هذاك كوجي مسكين مازال عندها كوجي نهار وحتري عندها، علاش يطيح ال moral الواحد والله، هاي علاش واحد يطيح مازال كوجين ومازال كيف شبيبة طير. كاين الناس طير في الاقتصاد اصاحبي، طير طير نقول لك عام يريحوا في هذه العقلية، ريحوا في عقلية الصومباك وسوق الفلاح ولا كابس وريحوا ريحوا ريحوا. رانا رايحين على بالك شحال راني نشوف فيها بلي رايحين نوليو الاشتراكية، ساعة على ساعة يجوز كاميو معمر بالكوفيرطات، كاميو معمر بالسميد وبدا يا ودي والله رايحين نشوف فيها، رانا رايحين نوليو لهذيك لسوق الفلاح. ريحوا بالعقليه هذه ريحوا. وزيد زيد هذه القضية تاع انسى يعطيو لهم الدولة، انسى، انا راني نقول لك انسى يعطيوهم، ماشي راني نتبنى الطرح تاع المغاربة، انسى يعطيوهم الدولة. انت ورا الدولة هذه اللي عدد سكانها 50,000 نسمه، تقول لي الفاتيكان، الفاتيكان يديروا لاليلويا هذوك المسلمين، حتى هي هما ماذا بهم يقلصوا في عدد الدول المسلمة، وانت راك حاول تزيد لهم دولة. يروحوا بركاوكم التمنيك تاعكم، راه. Donc انت يا دولة يعطيك عدد سكانها 20 ستاد ما يعمروش، يديروا لهم دولة ويديروا لهم على. استنى استنى، ما تقلقش، وراس يما العزيزه، غير رايحة رايحه. اقصى تقدير كاع يديروا لهم اقليم ولا تابعين للمغاربة في الاداره، في كلش، كيما راهم اقليم كردستان في العراق. هذه كاع رايحه لهذا الشيء، اقليمي، يوليو عندهم اقليم صحراوي كيما راهي ذوكا، تابعين اداريا للمغاربه، يوليو عندهم نفس الحقوق كيما المغاربة ونفس الواجبات. باش يعطيك دوله، يعطيو لهم دولة تاع بالك الفاتيكان. هذوك الفاتيكان يديروا لاليلويا، ماشي كيف كيف ولا ديك الدولة الصغيرة اللي جاية في الطاليان. جاي حنا العرب ماذا بهم ينقصوا فينا، راهم يحوسوا شحال رانا؟ 22، ماذا بهم كانوا ولاو 10 دول برك، تحوس تزيد لهم برك هكا. عمي تبون، دور للجزائر، عمي تبون، دور خدم بلادك، خطينا خطينا. كيش قالت هي راجلها ولا كيش يقولوا، خالي دارو اللي عمر دار غيره. انت عمر دارك، شو اقربون اولى بالمعروف اصاحبي. احمد الشرع، احمد الشرع فاتي بالنسبه لك انت عمي تبون، فاتي في السياسه، وليد البارح في السياسه. شوف كش راه يتعامل مع السياسة الخارجيه، يحوس على صفر مشاكل. قال لهم انا ما عندي، ما كاش سوريا، قال لهم انا نوقف على مسافة واحدة مع كاع جميع الجيران والدول وكذا. يحوس كما نقولوا السلام لبلادو، عقلية تاع اللي عنده الشوك ينحي شوكو بيدو، كل واحد ينحي الشوك ديالو بيدو. ما كانش ربي سهل. قول لي لا، ما كان قال لك لا فلسطين، مع الاول كان قال لك، مع الاول قالوا له انت كنت تقول بعد تحرير دمشق الى القدس، قلب كاع. قالوا انا فلسطين اسرائيل اسعى للسلام معاها وما نسمحش باش تكون سوريا ما بلاد، كما نقولوا يهدوا اسرائيل من سوريا، وما نسمحش باش كذا. intelligent، ذكي، يحوس يبعد البلا عليه وعلى شعبه، يحوس. هاي العقلية تاع واحد اللي يحبيبني يوقف في المسافة صفر ما في جميع الاطراف. هاي شاو السياسي البناء اللي يحبيبني. ما كي تتميل على جهة يا واحد كسب عداوات، والعداوات هذه ماشي مليحه، ماشي مليحة العداوات، ماشي مليحة surtout مع الجيران. هذا ماشي جارك في bâtiment ترحل ترفد قشك ترحل جارك، هذا ارض وين رحت المغاربة ارض جوارينا حتم، ماشي تروح ترفد الجزائر وتبدل البلاصه، امر حتمي. normalement حنا توقف عن مسافة صفر، ما تدخلش روحك، ما تقولش انا ما نسمحش. هيا خلاص راهم كاتالونيا، راهم اقليم كاتالونيا راهم يطالبون بالانفصال، يروح كيف كيف هذوك شعوب كيف كيف مقهوره، دعم، هيا روح دعم اقليم كاتالونيا. كذلك كاين واحد الاقاليم منهم يطالبوا بالانفصال، كيف كيف روح دعمهم. خليونا الله يرحم باباكم، دوروا لنا للجزائر، خدموا لنا الجزائر، خليونا من هذه الامور. هذه القضية تاع الصحراء كاين مشكل بينهم وبين المغاربة وراهي في الامم المتحده، ربي يسهل. المغاربة راهم يخدموا عليها وراهم داو هذيك الصحراء، راهم جابوا الاعترافات، ربي يسهل. احنا كي كنا محتلين كاش واحد جا عاونا، نحينا الشوك تاعنا بيدينا، مالا ربي يسهل. ما تقوليش انا مع الشعوب المقهوره. انت البارح برك سوريا في الدقيقة الاخيرة وزير الخارجية بشار الاسد ساقط، وهذاك تاع احمد الغام اللي يتصل مع وزير الخارجية تاع بشار الناجس هذاك، الى يومنا هذا مازال ما راحش même pas وفد جزائري عند هذا احمد الشرع. شفنا كاع الوفود العربية راحوا غير نتوما، ما على باليش واش راكم تستناو، قيلا بشار الاسد راكم تستناو فيه يولي. السلام عليكم، السلام عليكم، عينا من لينا كاع.